عسلامة البنات، مرحبا بكم. توحشتكم برشا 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 برشا، قد ما نقول برشا برشا وشوية فيكم. اسفة لغياب الطويل هذا، اكثر من شهر غبت عليكم. بالنسبة للناس اللي يتابعوا فيا ويعرفوا اللي انا يعني يعرفوا علاش غبت عليكم، وفما اسباب اخرى بالطبيعة. بالنسبة للناس اللي ما يعرفوش، انا غبت الفترة الاولانية لانه بابا تعرض لازمه قلبية حادة ورقد في المستشفى، ويعني تعرض وعكة صحية كما نقولوا احنا كبيرة برشا وصعيبة، وكانت يعني فترة صعيبة برشا بالنسبة لي انا للأسف الشديد. يعني حتى من بعد ما بابا ارتحت شوية من ناحيته، يعني روح للدار ورجع لاباس كما تسمعوا صوتي، تعديت لي فترة خايبة برشا البنات. بنتي تعرضت لالتهاب رئوي حاد على الرئة اليسار، ففترة راس العام اللي الناس قاعدة تحتفل بها أنا عديتها ما نحكي لكمش خايبة برشا، ما نحبش نفكر الفترة هذيك. الحمد لله يا ربي بنتي توا عندها تقريبا أسبوع presque، تقريبا أسبوع الحمد لله لاباس، رجعت تقرأ الأسبوع هذايا للروضة. فترة صعيبة برشا بالحق البنات، مع انه لارا يعني مرضت لي كما قلت لكم التهاب حاد في الرئة اليسار، كمل مرض معاها عمر، وكملت بعدها انا زاد كيف كيف كما تسمعوا خشمي مسكر complètement. تعرضت يعني خذيت عدوى من بالطبيعة اللي عنده صغار يتعرض لعدوى، العدوى للأسف الشديد يعني كما تعرف الصغار يجيبوا العدوى من رياض الأطفال، فنفس الحاجة اللي صارت معي أنا. كما تشوفوا أيضا غيرت، عملت شوية هكا ماشي في بالي أنا في راس العام باش نحتفل وباش نعمل شوية تغيير ونعملوا جو ونعملوا فيديوهات مزيانين، وفي بالي باش نطيب فطور وباش نعمل برشا حكايات. الحمد لله يا ربي، voilà الحمد لله يا ربي على كل شيء. نحمد ربي على انه صغيراتي لاباس، نحمد ربي ايضا اللي انا لاباس والحمد لله. يعني ازمة صحية وتعديت، نحمدك يا ربي ونشكرك، وان شاء الله يا ربي ما تتعودش مرة اخرى. فهذا هو، حبيت يعني في الفيديو هذا مانيش باش نعطيكم حتى وصفه، حبيت نسلم عليكم الناس الكل، وحبيت نقول لكم اللي انا باش نرجع. كنت الحق بتاع ربي خممت، فكرت برشا برشا، فكرت برشا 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 اني نسكر نغلق القناة. حكيت لكم قبل، قلت لكم يعني التشجيع مانيش حاسه اللي فما تشجيع كبير كبير، وهذا شيء يعني بصراحة البنات يعني يحبط شوية، نحس هكا باحباط، ما نحسش بروحي عندي برشا هكا énergie طاقة. تعرفوا كيما عبد يبدا هكا ناس تشجع فيه برشا يعطي ما احسن، يعني par rapport انسان كي يشجعوا فيه شوية بركة، يعني شوية من الناس. ولو اني نشكركم الناس الكل اللي قاعدين تتبعوا فيا وتشكروا فيا يعني وتشجعوا فيا. ف كنت يعني متامله انه باش يكون عندي اكثر يعني تشجيع واكثر متابعين واكثر vues او يعني مشاهدات الفيديوهات متاعي. يعني انتم عائلتي، فانا نحكي لكم بصراحة اللي خمم فيه واللي قاعدة يعني يجول في راسي. من بعد بصراحة ما نجمش نقعد بعيدة على اليوتيوب، ولفت حاجة مزيانه يعني اني عن طريق القناة هذه نحكي مع عباد باهين وطيبين كيفكم انتوما، نتبادلوا الحديث مع بعضنا بالكومنتارات بالفيديوهات اللي نعمل فيهم. انا قاعدة نقدم، نحس في روحي اللي انا قاعدة نقدم في منفعه للنساء. فهذا هو البنات، ان شاء الله ما كنتش يعني طولت عليكم برشا في الغيبة، ولو انها نحسها طويلة شوية. نشكر بعض الناس اللي يعني اتصلوا بيا عن طريق الفيسبوك، على صفحة الفيسبوك متاعي بعثوا لي رسائل خاصة يسالوا عليا، تحيروا عليا. نشكركم من قلبي، شكرا. هذه حاجة اللي تاكد لي للناس هذوما فما يعني بالحق رابط يعني قوي بيناتنا، لانه انسان اذا كان باش يسال عليك ويتحير عليك في غيبتك معناه انسان يعزك ويحبك. فربي يفضلكم وربي يخليكم الناس الكل، وحتى اللي ما سالوش ما يسالش زاده مسامحتكم. donc توا انا باش نسلم عليكم ونخليكم بعد الفيديو هذا باش نهبط لكم فيديو اخر فيه وصفه مزيانه برشا، يعني باش ندير لكم، واكيد اكيد اكيد باش تعجبكم. وصفه هذه هي وصفه لتبييض. والتبييض البنات المرة هذه كيفاش باش نقول لكم سحري، باش نقول لكم رائع، باش نقول لكم حاجة مبهره، حاجة واو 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 واو. نعملوا تجربه مع بعضنا في الفيديو بعد الفيديو هذا وتشوفوا، متاكدة 1000% اللي الفيديو هذا باش يخلط، باش يعني يجيب لي برشا مشاهدات، لانه بالحق وصفه انا شخصيا انبهرت بها، جربتها وقعدت بالحق واو. هذا هو حبوباتي، نتلاقاو في الفيديو اللي بعد الفيديو هذا. ما تنساوش كان مازلتوا ما شاركوش في قناتي تشاركوا في قناتي، تحطوا لي like تحت على الفيديو نتاعي، ونتلاقاو في فيديو قادم. نحبكم برشا، الى اللقاء.